السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة في فيديو جديد وموضوع جديد عن معلومات مهمة هتفيد كل الناس. وطبعا معايا الطالب حسن، وحسن طبعا من التلاميذ اللي هم كويسين وطبعا بيهتموا بالمعلومات المفيدة. فطبعا خليكم معانا علشان خاطر تعرفوا ايه هي المعلومات المهمة في حياتنا. صباح الخير يا حسن. صباح الخير يا أستاذ. الحمد لله، إزاي حضرتك؟ طبعا أنا متشكر جدا على إنك وافقت إنك تدينا شوية معلومات من المعلومات الجميلة بتاعت حضرتك، وأنا سعيد بوجودي معاك الآن. انت حبيبي يا حسن، انت طالب شاطر وتستحق كل تقدير، وانا بحبك لانك دايما مميز، ودايما دايما هحافظ على كل معلوماتك. متشكر جدا يا استاذ العزيز، ورأيك فيا ده وسام طبعا وتاج فوق راسي، وانا سعيد جدا برأيك يا استاذي، واتمنى دايما اكون معاك في كل مكان وفي كل معلومة، واتمنى اني اكون عند حسن ظنك. خلينا نبدأ الموضوع علشان خاطر ما نتأخرش، وتعالوا نشوف أول معلومة وأول حاجة هنتكلم فيها عشان تفيد الناس. ودلوقتي تعالى نخرج لأن وقت المدرسة انتهى، وتعالى نروح لمكتبة بتاعة البيت ونقعد هناك عشان نقدر نتكلم براحتنا. طبعا زي ما انتم شايفين الجثة اللي قدامكم دي لقوها على أعلى قمة جبل أمباتو في جمهورية البيرو. تم اكتشاف جثة خونيتا، وهي كانت اسمها خونيتا، في سبتمبر 1995. كانت الجثة سليمة تماما بسبب طبعا التلج، وطبعا بسبب ان حافظ عليها وحافظ على أعضائها والشعر والملابس وحتى الدم ومحتويات المعدة كانت تمام. طبعا العلماء حبوا ان هم يحصلوا على لمحة عن حياة الأنقا ودراسة أحد الجثث الخاصة بهذه الحضارة العريقة. وطبعا قدامية طبعا توفيت خونيتا دي، كان عندها 13 سنة. بيسألوا بيقولوا ممكن. طبعا العلماء بتقول إن هي اتوفت فعلا عندها 13 عام، وطبعا ربما تم التضحية بها كقربان لآلهة الجبل، يعني ضحوا بها كقربان لآلهة الجبل. وبقيت جثتها مدفونة في الجليد لمدة تزيد عن 500 سنة. وبعدين لما اكتشفوها أمر الرئيس الأمريكي وقتها بيل كلينتون بنقل الجثمان إلى متحف سانتوريوس في متحف في البيرو. ياه يا أستاذ، عمر تاني 500 سنة مدفونة في التلج ومحدش واخد باله منها. ياه، زمن تاني. الله يرحمها بقى، رحمة راحت، كانت ست طيبة. طبعا المعلومة اللي بعدها زي ما انتم شايفين الطائر اللي قدامكم ده. الطائر اللي قدامكم ده كل أنواع الطيور بتشوف الإنسان وتخاف منه وما بتعتبروش إن هو فريسة، ما عدا النسر ذو التاج اللي هو قدام حضراتكم ده. فهو الطائر الوحيد اللي يرى الإنسان كأنه فريسة وممكن ينقض عليها ليأكلها. طبعا ده بيبقى موجود فين؟ في أفريقيا. خلي بالك بقى، ولا خلي بالك أحسن يجيلك اللي هو النسر ذو التاج وينهجم عليك وتبقى يومك زي الفل. يعني يا أستاذ لو هو شافني ممكن يهجم عليا وياكلني كمان؟ يا ده كده أنا الواحد يبقى يبص حواليه وهو ماشي في الشارع. هو مش هياكلك ولا حاجة، هو هينقض عليك، ممكن يعورك، ممكن تتعور تعويرة خطيرة. وبعدين انت هتخلي بالك من النسر ولا هتخلي بالك من الشارع اللي انت ماشيك فيه؟ مش كفاية عليك النضارة؟ معلومة المية. كل الناس عارفة إن كل المخلوقات الحية مخلوقة من الماء، وبيشكل الماء جزء كبير في جسم الكائنات الحية. أي كائن حي بيبقى فيه نسبة مية كبيرة، إنسان أو حيوان أو نبات. أما بقى المعلومة التانية إن كل كائن حي حتى الكائنات المجهرية الصغيرة اللي أنت بتشوفها تحت الميكروسكوب دي لازم تشرب مية. ممكن تشرب كل 10 سنين، كل 5 سنين، في ناس في حاجات بتشرب كل دقيقة، كل 5 دقايق. بتشرب ازاي؟ تشرب عن طريق النبات، أو ممكن تتغذى على الحبوب، وممكن تشرب عن طريق جسم الإنسان، بتتغذى على بتبقى موجودة على جسم الإنسان زي البكتيريا كده. المهم إن هي لازم أي كائن في الكون حي بيتحرك لازم يشرب مية. وطبعا زي ما انتم عارفين إن المية بترطب الجسم وبتشغل الأعضاء، فمفيش كائن حي على وجه الأرض بيقدر يستغنى عن المية. وقال في كتابه العزيز: وجعلنا من الماء كل شيء حي. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. يا سبحان الله. طبعا اللي انتوا شايفينه قدامكم ده بيل غيتس، وهو رجل اعمال ومصمم موقع مايكروسوفت. الراجل ده لما جه يتجوز حجز جميع غرف الفندق اللي هو هيتجوز فيه عشان يضمن ان مفيش وسائل اعلام تقدر توصل له. ومش كده بس، ده كمان اجر جميع طائرات الهليكوبتر على جزيره ماوي في هاواي عشان مفيش ولا واحد ياخد طياره من المصورين والاعلاميين ويطلع فوق اللي هو موقع الزفاف ويصوره. وبعد الملايين دي كلها اللي دفعها للاسف الشديد طلق مراته. وعجبي فعلا يا أستاذ، الشهرة تعمل ما بدلها. يعني هو معروف عند كل العالم مين هو بيل غيتس، وهو بيعمل ايه وبيشتغل ايه. ليه مخبي نفسه عن الإعلام، ولا هو غاوي يدفع فلوس وخلاص؟ تعالوا بقى، اللي انتوا شايفينها دي لوحة موت سقراط للفنان الفرنسي جاك لوي ديفيد سنة 1787. تتحدث اللوحة عن اللحظات الأخيرة في حياة الفيلسوف سقراط حين حكمت عليه الحكومة بأنه يختار بين الموت بالسم أو النفي خارج البلاد، عقابا له على الدروس التي كان يعطيها ويحرض فيها على احتقار الآلهة. وطبعا زي المعتاد رفض سقراط النفي، وده أنا معرفش أصلا ليه مرضيش يخرج خارج الدولة واختار إن هو يموت بالسم. ويبدو سقراط في اللوحة متمسكا وهو بيده للشراب. طبعا أثناء زي ما انتم شايفين بياخد السم وهو مش متوقف عن الكلام مع تلاميذه. وطبعا التلاميذ اللي حواليه ده منهم أفلاطون، وفي الزاوية البعيدة تظهر زوجة سقراط وهي في الخارج السجن، ويظهر برضو أفلاطون جالس على مؤخرة السرير بينما يمسك كريتو اللي هو تلميذه بمقدمة سقراط وهو يواسيه. كان سقراط فيلسوفا عظيما، وهو أول من دعا للتغلب تغلب العقل على الجهل والخراف. يعني ميز بعقلك وشوف الصح. لازم تعرف الحاجة بعقلك وتميزها، لأن ربنا سبحانه وتعالى جعلك مميز بعقلك عن كافة المخلوقات. مش كده ولا ايه؟ طبعا يا أستاذ، كل شيء لازم يكون بالعقل ويكون بالحكمة، ولازم نفكر في كل شيء قبل ما ننفذ أي حاجة، لأن ربنا سبحانه وتعالى ميزنا عن باقي الكائنات وباقي المخلوقات بالعقل. وسبحان الله العظيم. طبعا الصورة اللي قدامكم دي صندل وأغطية الأصابع الخاصة بالملك تحتمس الثالث من الذهب الخالص، تعود إلى عصر الدولة الحديثة للأسرة الثامنة عشر من حوالي 1450 قبل الميلاد. عثروا عليها في جبانة وادي القرود، مقبرة الثلاث أميرات الأجانب اللي هما زوجات تحتمس الثالث، وطبعا محفوظة في متحف المتروبوليتان. يا مزاجه، كان بيلبس دهب في رجله وكمان أصابعه. ليه؟ هو كان خايف على صوابعه بالطريقة دي. وبعدين شايفين الصورة، يا سلام، كلها دهب فخم جدا، وصوابعه كان بيخاف على صوابعه جدا. ده احنا مش لاقيين وبكده يبقى أنا خلصت كل المعلومات النهاردة، وطبعا الحمد لله. أنا متشكر جدا أستاذ العزيز على المعلومات القيمة المفيدة، وطبعا آسف لوقتك، وإن شاء الله لنا لقاء تاني. مفيش وقت ضاع ولا حاجة، وانت حبيبي، وطبعا أنا كان وقتي كله كنت بقول معلومات مفيدة. حبايبي كده موضوعنا انتهى على خير والحمد لله، وقدرنا نوصل لكم معلومة ونوصل لكل أحبابي اللي بيشوفوني معلومة كويسة. طبعا أشوفكم الفيديو الجاي إن شاء الله، وكل سنة وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.